مغامرة جديدة للمفتش الطاهر يدس، بطولة الحاج عبد الرحمن، يحيى بن مبروك، جلول، محمود عزيز، يحيى النيها، مصطفى أنور، خير الدين حسين، بن صحرة بالقاسم، بلخبشاش أحمد، المنصف، حاج شريف، خضرة، عفيفة، خيرة، الحاجة، والصبية فوزية. الو. نعم نعم، وين هذا؟ محتاج. نعم، مازال صح، ما تمس والو، انا جايين. ها الو، inspecteur سهرة à l'appareil. سيد ال commissaire، صباح الخير سيد ال commissaire. Bien sûr سيد ال commissaire. فين هذا سيد ال commissaire؟ عاوز احنا دوك نروحو سيد ال commissaire. ها ميرسي، هيا تفكرنا على خير سيد ال commissaire. ودير جديد زمان انت. صار ده شغل ملاكين اثر شغل ال commissaire اسكن في ملاكي. صح صح، واش راك تخرج؟ لا بعصر ال commissaire بالذات. راح تربح على روحك. لا يا بعصر تروحوا غرا. يا سامحنا. لا لا سامحنا سامحنا. بعصر انك تستاهل تستاهل الشكل في الاول. راح شد. واش قال لك ال commissaire؟ ما هو قال لك عاوز عندنا affaire، عاوز احنا نروحوا عليه. اسمح لي. ماشي la faute تاعي. واش بيه واش بيه؟ قال لك ضربوهم موت. ما لقيت والو يا inspecteur. ايوا الوقت اللي عاود تكملوه تقول لي. نعرفو يا inspecteur. فين تعرفوا انت هذا؟ من la brigade spéciale، عقول وما يسمعش. فوت كيفاش يميني les enquêtes نتاعو. عنده حكمة يا inspecteur، حكمة. Alors تقول له يقول لنا مدي شكون كتلو الميت هذا. Alors دي شكون عاود دي شكون يقول لك alors. اسمح لي يا inspecteur. ما فهمت والو يا inspecteur. Alors تقول له عاود هو يروح ينني في دار همه. تروح مني ها. Allez. واش رايك في هذه القضية inspecteur؟ انا يتعين ليا وصعيبه بزاف ها. وعلاش؟ Bien sûr هذا ميت ما عندوش les papiers نتاعو قتلوه بال couteau. من غير شك يكونوا عنده inspecteur، ولكن اللي قتلوه سرقهم له باش يصعب لنا l'enquête. ما تنساش l'affaire لا تاعنا. لا ما تخلطليش les affaires يا حمانتي. شوف واش لقيت يا inspecteur. عاود في بالي ها. يا داس. لا لا قلت لك في بالي. هادو من غير شك يكونوا تاع الميت يا inspecteur. لو كان تاخذ رايي نروحوا نتبعوا l'ambulance la morgue نشوفوا الى ديالو ولا لا. يا alors من بعد. يا alors نشوفوا. في بالي. ما كاين حتى واحد يا inspecteur، ما عندنا غير روح نشوفوه في جهة. واش راكم تواسوا انتم هنا؟ عارفين ممنوع اللي يدخل هنا. بوليس وانت دي شكون تخدم هنا ودي شكون انت؟ انا عساس هنايا وانتم واش تحبوا؟ رانا نحوسوا على واحد ميت جابتو l'ambulance قبيلة، وين راه؟ إيه هذوما كاع جابتهم l'ambulance واللي تحوسوا عليه انتم هو اسمه. كيش اسمو هذا اللي نحوسوا عليه حنا؟ ما على باليش inspecteur، غير كيما بدينا l'enquête. او قلت لك عاود حنا رايحين نحصلوا في l'affaire هذه. ما نحصلوش يا inspecteur، ما نحصلوش. يا alors كيش اسمو؟ ما على باليش. عاود حنا نحوسوا على حل ميت لو قتلوه بال couteau. ضرب بالموت او كان واحد غير كيما جابوها وفصل عليها. وعلى ما قلتلناش؟ إيه ما قلتوليش انتم الاولانيين. وزاد اللي جابتو l'ambulance قبيل او عنده سنان لو ما عندوش. تصدوني لي انا اللي راح عنده سنان. مش معايا شوفوا انتم. زيد تحب زيد. نضحك ولا تحبوا نضحك. هيا تدينا يا حماتي خليك. Inspecteur حتى العساس ما عنده السنان. يلا alors العساس والسنان. خمم يا inspecteur خمم. راجل العساس ميت. ما خممتلهاش يا inspecteur. Alors خمم لها يا حماتي كي تبعني. راكم تشوفوا ما تنساوش بلي كاع تفوتوا منها. هيا راه كيش كنت تستنى باش تشوف. هو يا inspecteur لو عنده سنان وما عندوش. ما على باليش. Alors تشوف. وعلاش انا ماشي العساس اللي نشوفه؟ إيه لا هذه ماشي خدمة العساس، هذه خدمتك انت. هما بدات يا inspecteur. لا لا. يا داس. لا لا في بالي، في بالي يا حماتك ها. عاود هذه ما تفكرتيش. وعلاش يا inspecteur؟ عاود حنا. عاود هادو عاود انا نعطيهم لك انا يتعيلي وتستحقهم انت. لا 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 نحتاجوهم يا inspecteur. انت شكون خدموا بهم؟ ما يكفاش يا inspecteur، بهذا السنان ننجمو نعرفوا اسم الميت. Alors تخبيهم. في بالي. انا راه ديال لا لا. لا لا قلت لك انا ديال. لا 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 وراكم شاهدين. هذا.